شحال قدني نصبر يا امي على اللي غدر وخان في دوك العشران. انا نبني ساسهم ويهدوا سيساني، مشيت بنية صافية وفتحت الدرعان، بهم فرحان وقت الشدة رماوني باللمة جنعاني. شحال قدني نصبر يا امي على اللي غدر وخان. السلام بنيتي ورحمة الله. مالك خالتي، ياك لاباس؟ صدق بنيتي، الله يرحم والديك. مالك خالتي، شنو اللي خرجك للزنقه بحال هكا ووليتي جراو عليا ولادي بنيتي، جراو عليا ولادي. شنو ولادك جراو عليك بلا رحمه بلا شفقه؟ جراو عليك ولادك اللي ربيتي وكبرتي؟ يا بنيتي جراو عليا وخرجوني في نصاصات الليل، راه 3 ايام هادو انا في الخلا. واحد المراه مسكينه الله يكثر خير عطاتني شي حويجات ديالها، الله يخلف عليها، الله يجعلنا في ميزان الحسنات يا ربي. بنيتي لا عندك شي صداقه ولا شي حاجه ناكلها نتقوت بها، الله راني 3 ايام هادي ما ضيق النعمه. خالتي ما بقاش فيك الحال، كاين اللي مساكن باغينا والديهم يكونوا عايشين وما لاقينهمش. يا بنيتي. شي انا خالتي صراحه بقيتي فيا وقطعتي ليا في قلبي، حيتاش كتشبهي المرحومه الله يرحمها. انا والدي الله يرحمهم وميسورة الحال، هذه الفيلا ديالي، الا بغيتي تعيشي معايا ديري بحال ما انت، علاش كون نيتك معايا زوينه. ما تضحكيش معايا، ما تضحكيش معايا، كاين شي واحد يدير الثقه الوقت. لا خالتي ما تخافيش، انا غادي ندخلك نتهلا فيك كما قلت لك. انايا هاد الفيلا ديالي وراسي وما كاينش شي واحد معايا فيها. دوي بصح بنيتي. ندير هاد تخليني شي حالتي كي دايره بالوسخ وينتي. غادي ندير فيك هاد الخير، الا بغيتي مرحبا بك، نعتبرك فحال امي الله يرحمها، ولا بغيتي تشقي ليا مرحبا، ما بغيتيش بركي ارتاحي مع راساتك. انا حاجه وحده اللي غادي نطلبك عليها هي انك تحاسبيني فحال بنتك وتكون نيتك زوينه معايا وما تكونش ناقصه. ها وتا جات هادي، والله العظيم لا هوته الا ما نخرجك كي الطليليبه راني ما نتسماش. بغايهيش صغيره قالت لك حقا ندخلك الحاجه، الا بغيتي تشقي ما بغيتي تشقي بركي. والله بنيتي لا ما نبيعك اللي وراك واللي قدامك. هانتي خالتي سهيتي. لا بنيتي عا فكرت في هاد الهضره، شكون غيدير معاك هاد الوقت هادشي؟ الا بغيتي دابا نمشيو للحمام ياك، واخا. وضربه واحد التحمحيمه ونتقدى لك حويجات ونرجعوا للفيلا ترتاح. واخا. صافي. بنيتي راني نشقى كلشي نديرو تبارك الله. ويلا مرحبا. يلا بك. موتي. يلا ربي عليك. خالتي. بنيتي الله يلا. يرضي. لا الله لا يرضي. حاجه. الشركه الاخرى. وهنايا راه باقي كاع ما خلصت الخدام. لا خلصهم، حيت راك عارف انا ما كنبغي نعطل حتى واحد salaire شوف، ديالو، راه عندهم وليداتهم، هذه اهم حاجه. كوني على تقضيها يقين. ليه. شوفي ان شاء الله كل واحد غادي يعطي رزقه وبالزايد كيف ما كتوصيني ديما. عارفك شنو كتسوى سيدي يونس، راك خدام ليا وفوق جهدك، داير هادشي بحال ديالك، وانا داكشي علاش مكلفك بكاع داكشي ديالي. اللي كاينه اسي ولا لا خطاك علينا، وكيف ما كتشوفي الحساب كامل ها هو، ومن جهتي انا راه حتى شي درهم ما غتمشي، الحساب هو الحساب. ولكن يونس واحد القضيه، ما جاناش الماء والضو غالي ديال هاد الشركات او 5 المليون. راه شي حاجه اللي normal، راه كتشوفي راه consommation بزاف. زعما les machines. les machines، les projecteur ات، وزيد وزيد. واش نقول لك واحد القضيه، والله الا حنا ما ارخص وحدين كيجينا في هذا ال secteur كامل. حيت جاتني غاليه شويه 5 المليون، ولكن صافي ماشي مشكل. المهم بالنسبه للحساب صافي بلا ما تبقى تعيط ليا نجي عندك، ياك. غير صيفطوا ليا في الواتساب. صافي. حيت انا راه تيقه فيك. كوني ثقه على يقين. كامله. غادي نسالي دابا، غادي نقاد الحساب كامل وغنصيفط لك كلشي باللي وعافاك راه هنايا واحد الطلابه كيدوروا، ملي تخرج فرق لا عليهم. صافي صافي غنكرمهم كاملين، كوني صافي. هاني والله. يلا الله يعاونك. يلا الله يعاونك. الهبيله سيدي ما كنتيش عارفه شنو واقع، ضارب لك اللي تحرق ما يتم، ولكن بلاتي والله يبوك غنخليك على الطص بلاتي. ديالي سمحي لي تعطلت عليك. صراحه انا فرحانه بزاف حيت شفتك اليوم، والله زينيتي على فديتي، زعما كبرتي والناس داروا عقل. والله الا مع stress زعما النهار اللي زعما هادشي كامل اللي عندك و stress. وضروري، راه قد ما كيكثروا الفلوس قد ما كتكثر المشاكل. عارفك من صغرك كتموتي على الخدمه والله. مرحبا ديالي، هاي 2 المليون اللي طلبتي مني حتى تكون عندك ورديها ليا بلا ما تبرزطي راسك، حنا صحابات. صراحه والله ما غنسى لك هاد الخير بزاف، والله ديما كتكوني معايا، حتى انا راه ديما غنكون معاك، والله ما غنسى لك هاد الخير، وفي اقرب وقت غنرد لك فلوسك، والله ما نسى لك هاد الخير. شكرا بزاف والله. كاين فليسات وما تبقايش تغبري عليا، ديك النهار سولت عليك قالوا لي ما كايناش، غبر شي غبره وحده. والصراحه في اخباري، المهم نخلي هاد الفلوس اقوى ونعاود لك شنو كاين. شنو كاين؟ انا الصراحه روحوا عليا مشاكل بزاف ونصبوا عليا وداو لي فلوسي. وعلاش اختي ما قلتيش لي هادشي؟ كنتي عارفاني خواتات. انا ما كرضاش. ما كترضيش ياك؟ ودابا رضيتي ملي خديتي من عندي 2 المليون؟ ودابا وليتي كتمني عليا، باقي ما درنا فيها. لا لا لا، ما تفهمينيش غلط، بالعكس انت راه اختي وانا والله ما نمن عليك. انا غنصبوا عليا، خلوني نتسطى، وليت كنشرب الدواء ديال التسطيه باش على الاقل نرجع كيف كنت. الله وقالوا لي ياخذ كتجي فيهم الحق. عندي، وانا ما كنبغي حتى تشوفني في واحد الحالة ديال الضعف. وحبيبه نتلاقاو نتعشاو بجوج ensemble. دابا عندي واحد ال réunion ضروري خاصني نمشي. لا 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 اسيا، تخليني نشد ال réunion. في العشية نتلاقاو، والله حتى ما مسالياش قسما بالله. الشريفة راه كانت عند اكبر شركة في كازا وكنت كنخليها ونجي عندك انت، واش من نيتك؟ خصك تبقاي معايا، ولا نسيتي الصحبة ديال ايامات القراية ويامات؟ فاهمين صاحبتي، دابا عندي réunion ضروري خاصني نمشي، راه خدمة هادي. وصافي، المهم انا عازله عليك في العشيه. العشاء. انا اللي عارضه عليك لاله، صافي يلا سيري. يلا سلام عليك. شحال كتبقى فيا الدمدومه هادي صراحه، وحق الله بيا ولا بيك، داكشي كامل اللي درتي فيا غنردو لك ثاني. دي بغينا bonne qualité، مش تبقاو تجيبوا لينا داك التخرميز ديالكم، راه غنزيدوا الفلوس. صافي دويش معاكم هذاك الشيء يكون qualité. سلام اختي. يلا الله يعاون، سلامه. سمحي لي صدعتك، عافاك اختي، مقطع ليا الحبل، الله يسهل عليك اختي، بغيت غير عطيني غير باش ناكل. لاباس اختي، دريه زوينة في حالك وكتطلب، شنو طاري ليك؟ اجي طلعي حدايا وندويو اكثر. والله شكرا بزاف اختي حيت طلعتيني، انا راه من الصباح حتى واحد ما شاف في وجهي، حتى شتي ليا انت في وجهي. ولكن كيفاش اختي انت زعما تقتي فيا بهاد السهوله؟ عرفتي علاش حنيت فيك؟ حيت دريه في حالي في حالك وما نبغيش الدياب ياكلوك في الزنقه. انا حاجة وحده اللي نطلبها منك انك ما تغدرينيش ورا ظهري، ولا بغيتي نديرك في حال اختي وكثر. شنو بغيتي؟ اياه وهاوتا هادي، يا ويلي واش باقي شي واحد في هاد الزمان بهاد النيه؟ ولكن هادي فرصة مني جاتني حتى لبين ايديا ما غاديش نفلتها. ايوا وعلاش لا نولي انا هي مولات هاد الطوموبيل ومولات هاد الدار اللي غادي نمشيو ليها دابا. مالكي سهيتي؟ لا لا لا، ما سهيش ما والو، لا كنسمع فيك، انا معاك. تمشي معايا؟ لا نمشي معاك صافي. ما غادي خصك حتى شي خير معايا ان شاء الله. صافي اختي، انا كنواعدك ما تشوفني حتى مشكل. انس علاش عيطتي ليا؟ عرفني كنت ف réunion، حنا بيناتنا غير الخدمه، ماشي نبركو في الجرده. شوفي اسي، انا بغيت نعترف لك بواحد الحاجة كان خاصني نعترف بها شحال هادي وما فهمتش راسي. شنو هاد العشيرة؟ اسيا قلبي مبقاش قادر يصبر. ما فهمش كيفاش قلبك؟ انا كنبغيك اسيا. What؟ كتبغيني؟ كيفاش هي هاد الهضرة؟ ما فهمتش. اي هلا لا، كنبغيك وبغيتي كاع نغوت نغوت. صراحة يونس ال bras droit ديالي في الخدمه، وما كرهتش تكون bras droit ديالي في الحياه. في الحياه. واسمعي دابا نقول لك، شوف الا قبلتي عليا راكي عارفه ماشي شي واحد اللي لاباس عليه، ماشي واحد في المستوى ديالك. ولكن انت اللي مكلف ليا بكل شيء، وصراحة من نهار ماتوا والديا لقيتك في جنبي وعاونتيني بزاف ديال الحوايج. كنبغيك يا اسيا، انت كتبغيني؟ هادشي كنت كنشوف في عينك شحال هذا وما قديتيش تقول لي، انا عارف هادشي. صراحة كنبغيك حيت انت الوحيد نهار مات الوالد لقيتك في بلاصتو. اودي نساي نساي هادشي نساي. شوف يا يونس، تكون غير معقول معايا ندير لك في عينيا شي من الشركة نكتبها لك بسميتك، اش تكون معايا good، راك عارفني غير وليا وما عندي حتى شي واحد، ما كرهتش تكون في جنبي. غير هو عندي واحد المشكل صغيور وما قديتش نقول لك والله. ياك لاباس يا يونس؟ صافي صافي اخي، بلا ما نقول لك والو. لا قول لي يا يونس شنو كاين؟ صراحة اسيا انا راه ما عندي لا دار لا والو، ما نقدرش نعيش كتلك العيشة اللي كنتي كتحلمي بها. انا ما كنتسنى منك والو، غير المعاونه ديالك وواقف جنبي، هذاك الشيء كله راه عندي شي حاجة. بصح؟ والله وسيدك كنتي كتخوني وكتاخذ لي فلوسي كون راك داير بعض الابارتمات. وعرفتي على هاد الهضرة الحلوة غادي نعرض عليك تشربي قهوة في Pause Café. يلا حيد. يلا. شكون؟ عاد شوية عاد شويه، شكون؟ باش كتحلي شكون اختي؟ اختي يا اختي غطيحي الباب. اختي شكون انت باش كتحلي؟ اختي انت شكون اختي؟ جاي اختي فرع الباب. انا صاحبه ساسيه. دابا اختي صاحبتي، اختي دقي بادب. الله يرحم باك، طالع لي المشكل المرض راسي، ما اختي تعصبينيش. اختي ما تطلعيش لينا اختي كاملين. اسيا فين هي؟ واش انت حاطه كان اسيا باش تقبلي الناس بهالطريقه؟ الله يرحم باك، انا عندي مشاكل كثار منك اللي توقع عمرك دوزي منهم ودويش معاك باداب. غتحيدي من قدامي وغنوريك وجه الاخر الفاز ديال الخدامة اش كيسواو. شنو هو خدامه؟ شوفي لزمي حدودك ولا ما غيعجبك حال، ولا ما عجبك حال الحيط حداك ولا الباب اللي دخلك يعاود يخرجك مزيانه. هاي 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 على السير ديالي ولات كدوي. دابا ما غنفوتش معاك الهضرة حيت لا درتك في راسي نقدر ندورك في صبعي الصغير، ودابا حيدي من حدايا. تفو على بنادم كي داير قليل الاداب. ما كيكاعيه. اختي ما كاين ما والو، انا جاية عندك باغي نشكي عليك همي. وحده من القياليه كتقول لي اجي انت اجي هي وباينه شكون وكتهضر، وانت عارفه انا فاش كنتعصب ما كنبقاش نعقل. اكرام. لا خدوش. الدريه ظريفة بزاف مسكينه، لا يوريك حاله. تلاقيت مع ديك النهار في الشارع، تخيلي معايا باقي الناس اللي كيجوجوا وليداتهم. تخيلي معايا باغيين يجوجوها براجل شارف عنده 70 عام. دابا انت باغا ديري خير في هذا الوقت؟ سمحي لي، انت اللي تدخلي لدارك، اللي جا تعطيه فلوسك، اللي جاي يضحك عليك، ما بقيت فاهمه والو. انا بعدا ملي شفتها هكا خدامه درويشه بقات فيك هادي ما بانت لي حال الدرويشه، واحد التعامل تعاملت معايا زعما ماشي تعامل ديال وحده بنت الناس. اختي انت تعرفي في الاخر، سمحي لي. شوفي، هذيك الدريه دخلتها وانا تيقه فيها، وزيدون دخلتها واحد المراة كبيرة مسكينه عندها 70 عام. تخيلي معايا جراو عليها وليداتها. زعما هادشي كامل واش ما تفكرتي شنو داروا فيك الناس شحال هادي؟ وصراحة حتى واحد ما اداني. انا راه اختك، فهمتي؟ وما نبغيش شي واحد يضحك عليك. انا بعدا غير كيف ما تعاملت معايا محال. علاش انت جيتي عندي بعدا باغا تسكني معايا؟ داك الراجل اللي كنت كنشكر لك ونقول لك كيبغيني وكيموت عليا، مالو؟ في الاخر دا لي كاع الفلوس وقال لي يلاه ويلي. برا خرجي في حالك، وتبع هضره امو. كافر بالله. لا حنين لا كريم. وشوفي اختي، ما يبقاش فيك الحال، يمشي واحد ويجي واحد. ماني انا غنكون على بحالك بالك. ما في حقي. عندي لك واحد الخبر. شنو هو؟ تزوجت بيونس الشريك ديالي. حلفي. اه علاش؟ ثقتي فيا اسيا. المهم عارضه عليك العشاء، يلاه غادي ان شاء الله غادي نديرو شي حاجة، شي احتفال. الصراحة انا ما نقدرش نقول لك دابا شي حاجه، نبغيك تكوني فرحانة. اه انا ثقة فيه، اصلا هو ديما كيعاوني وعمرو شفرني. اسيا عافاك، ردي البال لراسك، ما تبقيش تثقي في اي واحد. هي كاين واحد المشكل. واللي اداك شي واحد غناديه. كاين واحد المشكل. شنو هو؟ ما عندوش الدار. صبري معاه. ياك؟ ياك راجل. عادي راه شي ونص. ايوا صبري معاه. صافي انا نوجد لك شي حاجة. شنو بغيتي؟ اللي بغيتي نتيا واش ديري بيديك نتيا. صافي حبيبتي. انا نوريك مزيان اش كتسوى سلمى، اقسم بالله تنخليك خارجه مسطيلي حوايجك من هنا. زعما انت عندك هادشي كامل وانا ما عندي والو، اقسم بالله حتى نشطحك بصبعي ونوريك اش كتسوى سلمى، ونوريك كاع داكشي اللي كنتي كديري فيا وداك التكبر اللي كديري معايا. شوية عييت يا مويتي. عييت اخالتي والله انا عييت من نهار جيت وانا في تماره في هاد الدار وين هادي. اخويتي دارت فينا خير ولكن راه خرجتهم. تاش من خير، كون جيت خدمت في شي دار كون راني كنتخلص وباركه هاد بركة واكله شاربه وعايشة احسن من داكشي اللي كاع كديري داك ليا. الدراما ديال خرجتها من حتى من السقف ديال البيوت ما تحكي. واش عمرك شي سقوف يتحكوا؟ يا ويلي، وانا كنعرف اللي داير خير، على الاقل ملي درتي فيا خير ما تخرجيش مني بال double. ما عرفت. ولكن علاش انا كنصرف فيهم الخير هما كيردوه ليا بالشر؟ علاش يا ربي؟ علاش اللي جا كيغدرني، اللي جا كيطعدني في داري؟ شنو درت ليهم؟ شنو درت ليهم؟ وحده جراو على خوتها دخلتها للدار، وحده جراو على ولادها اعتبرتها بحال امي ودخلتها. شنو درت ليهم انايا؟ شنو درت ليهم تيديروا لي هادشي؟ كيدويو ليا في قلب داري، دخلتهم وحنيت فيهم. شنو هادشي اللي كيوقع؟ علاش كاع الناس اللي كيديروا غير كيطرا ليهم هكا يا ربي؟ علاش انا حيت قصير اللي جا كيركب فوقهم، اللي جا كينقص منه؟ نهار كانوا والديا ما كنتش بحال هكا، ما كانش شي واحد يقدر يدوي ليا في وجهي ولا يدوي ورا داري. كان با راجل واللي شافو كيتخلع منه، ودابا دخلتهم من الزرقة وحنيت فيهم، عطيتهم فلوسي عطيتهم حوايجي كلاو ماكلتي، في الاخر غدروني. لا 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 اسيا، لا هادي يبقى غارو، غيكونوا غير غارو حيت انا عندي الفلوس وما ما عندهم. الصراحة ما غيخرج شي وحده فيهم. لا لا غير غارو، لا ما يمكنش يكونوا باغيين يطعنوني في ظهري، اصلا ما قالوا والو، قالوا غير حيت الشعيه ومن الشقة. صافي انا غادي نعاملهم زوين وغادي نخوي هاد الوساوس اللي في راسي. صافي. شنو؟ لا لا ما فهمتش اسيدي، حيت الشك كضحك وكتقولها ليا. كيفاش 30 مليون مشات؟ كيفاش les chèques ما تخلصوش؟ وقيلا راه كنخلصكم. علاش حاطكم في ديك الشركة انايا؟ ولا انا 30 مليون؟ ويلي اويلي اويلي، les chèques ما كيتخلصوش. اويلي دار بيا يونس. اويلي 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 كيضرب فلوس في جيبو. اويلي اويلي، نهار كان با في الشركة كان الا كان غدار صباطو وسمعوا الخطاوي ديالو كيخافوا منه كلشي كينوض. اويلي شنو هو طاري؟ شنو طاري؟ لقاوني وليا واو ضحكوا عليا. شنو هادشي اللي كطرا ليا عباد الله؟ شنو هادشي؟ شنو هادشي؟ جا امي نوضي من القبر وشوف الزين ديالي. الزين ديالي، قول لي هذيك الشركة اللي كصيفطك ليها واش ما كتمشيش ليها؟ دوك les chèques اللي عطيتك فلوسهم باش تخلصهم فين هي 30 مليون يونس؟ فين هي 30 مليون يونس؟ اول حاجة ما غتهزيش عليا صوتك، هذه اول حاجة. وثاني حاجة انت غير وليه خصك تولي تبقاي هنا في الدار، الشركة انا اللي غنمشي ليها. ولا نسيتي نفكرك، الشركة عندي فيها النص. هي على الرويجل وليتي كتهز عليا صوتك. قول لي فين هما الفلوس ديال les chèques اللي عطيتك فلوسهم؟ ها les chèques كاملين راجع ليا impayés، حتى شي حاجة ما مخلصة. قول لي فين هما فلوسهم؟ ها bras droit ديالي اللي قلتي اليمين ولا اليسار، بقى بالي لا اليمين ولا اليسار. قول لي فين هما الفلوس يا يونس؟ دوي. وياك تغوشي عليا. وسمعي نقول لك، المكلخه الغبية اللي قليله العقل، عقلتي النهار جبت لك واحد الورقة تتسيني عليهم، ملي قديت لك حبيبه ديالي كدا كنموت عليك، بست لك يدك رجلك، راه ماشي دل مني، ولكن راكي سينيتي لي على الشركة كاملة ولات ملكي 100%. والشيكات انا جاك الهضرة، الشيكات خديت بهم واحد ال parc من 3 étages، شهوتك فيها درت واحد الجريدة داكشي ناضي، سير الله يخلف عليك يوم الدين ديال هاد القضية. لكن انا شنو درت لك؟ انت شنو درتي ليا؟ شنو الذنب ديالي؟ غبية هادشي درتي. دابا شوية ما غاديش نبقاش نطول معاك كنت الهضرة. غير الدراسة عندي ما كتعرف لا تلبس لا والو، وريت كيفاش كيلبسوا الرجال، كيفاش كان كيلبس با الله يرحمه. شنو كاين؟ وليتي كتعايرني. شنو كاين؟ شنو كاين؟ كتحط عليا يدك من الفوق. كل خادي قليل الحياة. شنو هادشي يا ربي اللي كيطرا ليا؟ علاش؟ واش كاع اللي كنثيقوا فيهم كيديروا لينا هادشي؟ علاش يا ربي علاش؟ نقيتو ودخلتو للدار، تهليتو فيا وعطيتو فلوسي، تعاملت معاه زوين، في الاخر ولا كيضربني وخدا لي الشركة اللي دبروا عليها والديا تطلعوها. اللي كنت معاهم ففرحهم وبكاهم، نار اليوم اراهم خلاو القلب مريض. اللي كنت معاهم ففرحهم وبكاهم، نار اليوم اراهم خلاو القلب مريض. ويا دنيا شبينك وبيني هذا شرع الله. سيا اجي كولي معايا شي حاجة، انا وجدتها لك على قبلك. صراحة ما بقى لك والو، غادي تشوفي مزيان الموت شنو كتسوى، وغتعدي وغتبقاي تعذبي حياتك كامل وحتى حد ما غيعرف مالك. سلمى حبيبه ديالي عيطتي لي حبيبه؟ مالكي؟ لا يوريك مالي. اجي بعدا كولي، كولي بعدا. انت فيا اختي صفراء ما عرفتش مالك. اختي طيبتي ليا كسكسو، عزيز عليا كسكسو ديالك. عقلتي ديك الايام ما كنا هازين الهم حتى شي حاجة، قالت كنا عايشين انا وياك بخير، ودابا غتبقاي عايشه بخير. والله الا اش نقول لك، مالكي؟ نصحتيني النهار الاول في يونس ولكن ما صدقش. مالكي شنو كاين؟ اقسم بالله ولقات عد عليك تنوريه سلمى شنو كتسوى. شوفي اللي قلت لك نهار الاول، شي حد تعدى عليك غنوريه مزيان انا شنو كنسوى. عاودي ليا مالكي، بنتي لي كترعدي، عاودي ليا مالك اسيه. اختي سلمى من كثرت ما تصدمش منه ما قدرتش ندوي على داكشي اللي شفت، تنحس براسي بخير ونعاود لك. كولي كولي صراحة درتو على ودك كاع بالعشق. بصحتك وراحتك قبيلة. شوفي من اليوم غتبقيني انا معاك في كتاب، وكنت قلتها لك كنتي ما كتسمعيش، ولكن ماشي مشكل انا معاك. شكرا اختي سلمى بزاف. هذيك القبيلة ديالي شو كي طاحت في عمية ناري على دريه كي دايرة، ولكن مزيان قد ما كليتي قد ما غادي الموت تكون قريبه لك، الدجاج ما يقدروش يجبدوا لك من فمك. ودابا غنوريك واحد الحاجة باللي عمرك تلقاي الخير وعمرك غتشوفي النهار الزوين معايا. مزيانه فيك. يلا خدي دابا هادشي هذا هو اللي كتستاهلي. يلا موتي دابا، اصلا موتك احسن من حياتك، سمعتيني؟ وداكشي كامل اللي بقى ليك غنديه انا، سمعتيني؟ موتي، اصلا موتك احسن من حياتك. هادشي كامل اللي درتي كتستاهلي، وعمرك شوفي راك تشوفي النهار الزوين. شي اللي درت لك يخليك تموتي، حيت ماشي انت عندك كلشي وانا ما عندي والو، ماشي انت عندك راجل وانا ما عنديش الراجل اللي خلاني ومشى، ماشي انت عندك والدين وخلاو لك كلشي وانا ما عندي حتى شي حاجة، سمعتيني؟ غتموتي وانا اللي غنبقى، سمعتيني؟ حيت داكشي كامل اللي كنتي كديرو التكبر مع الناس. عطيتو بحياتي، عطيتو بحياتي، اعتبرتها فحال اختي. في الاخر دارت ليا التوكل في الماكلة، حيت كنتيق فيها وكناكل ما بين يديها، كنقول لها كسكسو زوين، ولكن انا ليا وبوها ليا ودارت بيا. والراجل اللي اعتبرته راجلي تا هو زيد فيه وبان عيبو. شنو هادشي اللي كيوقع يا ربي؟ علاش يا ربي الناس زوينين والناس اللي قلوبهم بيضين ديما كيتعذبوا؟ شنو درت معاهم خايب؟ شنو درت معاهم خايب؟ بغيتي شي حاجة خايبة درتها معاهم؟ درت معاهم اي حاجة بغاوها، كلهم اكلتي، دخلوا لداري، دخلوا لقلب داري، عطيتهم فلوسي، عطيتهم كلشي، اي حاجة كنملكها عطيتها ليهم. في الاخر كيتعاملوا معايا فحال هكا. اياه اسيا، اياه ثقي في بنادم وحني فيه وقولي مسكين مسكين. ها كلمة مسكين شنو كيخرج منا؟ ها كلمة مازال غيبانو حتى الاخرين كما بانو هاد الجوج، كلشي غيبان على حقيقته، كلشي بغاو يسطيوني، بغاو يسطيوني بالعالي، بغاو يسطيوني ونخرج حفيانه في الزناقي وندور بحال شي مسطيه. هادشي اللي بغاو يديروا ليا، هادشي اللي بغاو. الحمد لله. الله ليا. مالكم بنتي؟ ما سويتي فيا ما والو، ما عارفه شنو طرا ليا. اش طرا لك بنتي؟ صاحبتي دارت ليا التوكال. انا وحده فيها. صاحبتي صحابات غدارات يا بنيتي. درت فيها الخير، عمرني عملتها خير. في الاخر دارت لي التوكال. كل ما كنتش كنعرف داك الطبيب وحن فيا كيفاش جرى بيا في داك السبيطار، كون راني مت. واليوم جنازه ديالي. انت اللي باقا نيه من والد دخلي بنيتي. خالتي هنيه بنتي اللي كان دخلتك من الزنقة. دخلتيني بنيتي، درتي فيا خير كثير. هذا هو الوقت باش توقفي معايا. انا معاك راجل. ياك قلتي لي انت بحال بنتي ياك. حاجة داك ماشي دابا. ويلا بنيتي، لا واش كاك ذهبك كان ذهبك بنيتي شحال هادي، دوكا ولا ديالي. لا خالتي هذا ذهبي، هذا ذهب. راه عرفناه ذهبك، راه كان ذهبك، دابا راه ولا ديالي. حتى انت تقلبتي. وشنو كلشي تيتقلب، ما نتقلبش انا. ولكن هذا ذهب ماما. عرفتو ذهبك، هذا ذهب ماما، هذا عرفت البراسليات. امي الله يرحمها. حيدي من ذهب امك الله يرحمها. واش امك غدير القبر؟ ياك راه خلاتو لينا حنا نتصرفوا فيه. ياك شتيه ماني انا اش درت لك؟ ياك شتيه اللي قلت بحال امي وعزيتك وكنت باغا ندير لك العمرة وكنت باغا نديك الحج. وبركة هادشي اللي خدت، هذا راه فيه عمره وفيه حجه. ياك شتي تقلبتي. وراه كلشي تيتقلب في هذا الوقت. كلكم تقلبتوا. حيت انت باقا نيه، حيت انت باقا كاين شي واحد نيه هذا الوقت. فيقه بنيتي، فيقه من القلبه. بصح راه حيتك باقا واقفة، راه عندك 1000 زهر ماشي ازهر واحد. كاين ولا تبيبري، سيري انت اللي لقيتيه في الزنقة الداخلية اللي لقيتيه، هذه راه ما ولاش دار، ولات خيرية. اكرام اسيه ما كنتش كنحمل فيها الشعرة، وباقي حتى الان ما كنحملش فيها الشعر قسما بالله. وبغيت نقول لك واحد الكلمة. قول. كنبغيك بزاف. حتى انا كنبغيك بزاف. حلفي والله. لا حتى كنبغيك قد النجوم اللي في البحر. وانا كتعرف اش من نجوم في البحر، بغيت نقول لي في السماء. الحب كيتلف بصراحة. احسن حاجة وقعات هي انه انا وياك مع بعضياتنا، هادو من بين احسن الحوايج طراو ليا الصراحة. ثقي بيا نقول لك واحد الكلمة، والله العظيم ملي كتكوني معايا كنحس بشي طاقة في صدري، راه بزاف، ربي اللي عالم بها. قريت حروف الغدار يا امي كاتبها شيطان، حسبته انسان، خلصت الغلطة دموع تعمر كيساني، جمار القلب شاعلة اقوى من فران، وهي الامان شفتك في وجوه ضحكه وصدقوا غير عدياني. قريت حروف الغدار يا امي. عاوتاني اكرام غدرتني مع يونس، شو الايد في الايد وعايشين حياتهم بحال ما طاري والو. ياه اسيه جبتي اختي ديما دات لك الرواجل، كاين ماشي مشكل، طلعت ماشي مرة ماشي جوج ماشي ثلاثة، هذه الرابعة ديال المرات، ولكن خليت لكم الله يا ربي. الا كنتي كتسمعني يا ربي، يا ربي بين فيهم العلامة وخذ لي حقي يا ربي، يا ربي خذ لي حقي منهم يا ربي. كلهم خانوني، درت معاهم الخير، جراو عليا الشارع، تأذيت بزاف. اللي باغي يتعدى، اللي باغي ياكل، ولكن الله ياخذ فيهم الحق يا ربي. انا دعيتكم ليك، دعيتهم ليك يا ربي. انا بغيتك تنتقم ليا منهم، انا ما مسامحاهمش لا في الدنيا لا في الاخرة. كما اداوني وجرجروني وما لاقيه ما ناكل وكنخرج نقلب على شنو ناكل، انا ما مسامحاش ليهم يا ربي. تنتقم ليا منهم يا ربي. علاش كاع الناس زوينين كيتظلموا كيتكرفصوا كيتعذبوا؟ علاش ديما القلب الابيض كيتعذب والقلب الكحل كيديها باردة؟ اما خداو ليا الشركة وخداو ليا الدار، ولكن والله لا فرحوا بي. عمر المظلوم ما كيتغدر في الاخر يا ربي. دعيتهم ليك يا ربي. ابقى حاضيني وبحدك حاضيني ربي عاطيري. تفو على جنس كي داير لابس صندات الميكو كيتبسبس. تفو كلبه حمار، ياك ما كتصحابني عايشه في الزنقة؟ قلتي غنضحك عليها بجوج كلمات، اقول لها كنبغيك غادي تتبعك، ولا راه نضرب موك ولد الكلبة. كلكم كلاب. ناري عليك سيده، الله الله الله، شكون داك الشي مخمشم؟ ناري اكرام، يونس، هديه، سلمى. لا لا ما يمكنش، شنو هادشي؟ كيفاش؟ واش كنحلم؟ ماشي بكسيده، كلهم اللي غدروني ماتوا. يا ربي يا ربي يا ربي، من اللي دعيتهم راه ماشي من قلبي. خدا لي حقي. واش نفرح ولا نبكي ولا شنو غندير؟ حاجة واحدة اللي غادي ندير معاهم هي غادي نوقف تنعيط لهم بيلونس، الله يرحمهم والله يوسع عليهم، وانا مسامحاهم. ربي خدا لي حقي، عرفني غير مظلومة. شنو هادشي؟ يا راسي كيفاش تنسى هادشي اللي داز عليك؟ سبحان الله، ربي ما ينساش حق المظلوم. خدا لي حقي منهم، كلهم ماتوا بكسيده. واخيرا رجعت لي داري. كان الخير، كانوش عارفين بلي الدار باقا مكشوفة سميتي، وحتى الشركة طلعوا دوك الورق غير مزورين. الحمد لله. ولكن على كل حال الله يرحمهم، الله يوسع عليهم دقه القبور. عذبوني في حياتي وظلموني الصراحة. ما درتش بالوصية ديال والديا، قالوا لي قبل ما يموتوا، قالوا لي اسيه اللي حب يتبحن، ما تشاقيش، ما تولفيش بنادم، ما ديريش الخير. عمرك ما غنكون قاسية، ولكن الوقت قصحتني بزاف وضربتني للقلب. الحمد لله ملي ما متش، يدي كاملة ولات كترعد، صحتي مشات، ولكن ربي غادي يخلصني وغنولي قاصحة. ما غاديش نثق في اي واحد غيجي يضحك عليا بجوج كلمات، حيت انا هبيله وكلشي كيضحك عليا. ولكن من اليوم اسيه ديال شحال هادي ماتت، ولات اسيه اخرى اللي كتفكر بعقلها قبل ما تفكر بقلبها. واي واحد جا طيح عليا جوج دميعات ما غاديش تنتيقو، حيت ماشي كلشي في حالي. كاع الناس اللي كدير فيهم الخير كيردوا ليك بالشر، وتا واحد ما غادي يتفكر داكشي اللي درتي معاه ولو شوية، حتى شي حاجة ما غادي تفكروها من داكشي اللي درتي معاه. ومن اليوم ما كايناش الرحمة، اللي غادي يخدم غيتخلص، واللي غيجي يتصاحب معايا ما غاديش نتصاحب معاه، وصافي هادشي اللي كاين. يا ربي يا ربي يا ربي صبرني على هادشي وتنسيني في الماضي يا ربي. وحده عشقتها من خوتها، وحده عشقتها من ولادها، في الاخر كيدويو على داري. دخلتهم من الزنقة، وحده خرجوها خوتها ودخلتها، وحده جراو عليها وليداتو دخلت. ملي ما ماتش يدي كاملة ولات كترعد. دابا باش ما ماتش نقدر كاع نعد يعني بحال انا بحال ميت. لك العمر. ترك الحب. كنبغيك بزاف.